السلام عليكم خوتي خواتاتي، على سلامتكم، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كندير لكم هاد الفيديو هذه باش تشوفوا. هاد الصباح خرجت باش ندي الطوموبيل ديالي، كما كتشوفوها هي هنايا الطوموبيل. لقيت كروفاو ليا ثلاثة ديال الجراير. الشيء اللي كنطلب بكم اخوتي، طلبوا معايا ربي اللي كروفا ليا ثلاثة ديال الروايد يكروفي ليه ربي جوج عينين، فهمتوني؟ غادي نقلب الكاميرا ونوري لكم وشنو داروا ليا. الرويضه الاولى تكروفات كما كتشوفوا، كروفاوها. غادي خلاو ليا غير هذيك اللي خلاو، غادي خلاو ليا غير هذيك اللي خلاو. ها هي الرويضه الزوجة، جوج تاع اللور كما تشوفوا كروفاوها. البناوات قطعوا ليا ثلاثة ديال البناوات، غادي تنقام ليا في شي 300 الف فرنك ولا. وكنطلب منكم.